يما سيوف التوزيع والبث الشبكي سيف الهولندي. يما سيوف يما فدوى روحناني لاسمه حلمان جن البارحة وبال صوفا وتايه بحلم غريب حلم غريب وتايه بحلم غريب شم فقير يبات ليلال الرصيف كم فقير يبات ليلال الرصيف يسوى روح ينام وعيونه غفن وهو قايد ينتظر خبزة تجي لا يا ساعات الصبح كلش بطن. فدو رعت لك بعد قلبي ولكن ما اريد اطيل عليكم انا. فدو رعت لك يا سلام. فدو على راسي على راسي. حلمان جن البارحة وبالي صفن او تايه بحلم غريب بلا وطن. كم فقير ينام ليلال الرصيف كم فقير ينام ليلال الرصيف وهو قاعد يسوي روحه ينام وعيونه غفن وهو قاعد ينتظر خبزة تجي لا يا ساعات الصبح كلش بطن. لا يا ساعات الصبح كلش بطن. طبعا اكو شاب من اهالي الناصرية حق فتاة فراد يتقدم لها بالزواج فابوه رفض الا يكون روحه بروحها فالتحقت جبهة القتال بالحشد فكون روحه ورجع ظل تقريبا فترة 6 شهور عالساتر فرجع لقى اخوه متزوج الفتاة اللي يريدها يحبها. يقول الشاعر عدنان الرسياني يقول يا عون الحطب والفا وسط حبله يا عون الحطب والفا وسط حبله مثل بير يتلولح مثل بير يتلولح وسط حبله عطب للدار والقى عطب للدار والقى وسط حبله بذنب نمي وانا معسرين بيه بذنب نمي وانا معسرين بيه وذبحني بعد ذبح الربابه يعيش اقل له وذبحني على راس هايد لك يعون الحطب والفا وسط حبله مثل بيه وسط حبله عطب للدار والقى وسط حبله بذنب لم وانا معسرين بيه. بعد شو يقول لعب لي لعبه محيه البياراغ ومطلني ودبجه مهوس لعب لي لعبه محيه البياراغ ومطلني ودبجه مهوس بياراغ صدره وهيبت محزن بيارغ النذر مني والمقاطف علي النذر مني والمقاطف علي بعد هذاك الشاعر من يمنع على الشويلي حفظه ان شاء الله يقول القصة واقعية. يقول الشرقد الشوق تال الليل يوصل بريتي الشرقد الشوق تال الليل يوصل بروحه ولا ريت النفس الشرقد الشوق تال الليل يوصل بروحه ولا ريت النفس
إذا إبليس اتقى وصام يوصال كف ولا يظلك شوق بي. إذا إبليس اتقى وصام يوصال كف ولا يظلك شوق بي. التوزيع والبث الشبكي سيف الهولندي.